هل شعرت يوماً أنك تبذل كل جهدك ومع ذلك لا نتيجة؟ تقلل طعامك، تحرم نفسك من الحلويات، لكن الميزان لا يتحرك. والأغرب من ذلك هو ذاك الشعور المفاجئ بالتعب بعد الأكل وتلك الرغبة الجامحة في تناول السكريات. المشكلة هنا قد لا تتعلق بكمية السعرات ولا بضعف إرادتك، بل تكمن في شفرة كيميائية داخل جسدك بطلها هرمون واحد، الأنسولين. اليوم سنكشف القصة كاملة. ما هي مقاومة الأنسولين؟ لماذا تجعل خسارة الدهون مهمة شبه مستحيلة؟ والأهم من ذلك، كيف نأكل النشويات التي نحبها بذكاء دون أن نؤذي أجسامنا؟ بداية، تذكر أن الأنسولين ليس عدواً، بل هو المفتاح الذي يفتح أبواب خلاياك لتستفيد من السكر كطاقة. لكن هذا السكر لا يأتي من الحلويات فحسب، بل يتدفق بغزارة من خبزنا وأرزنا اليومي. وعندما نستهلك هذه النشويات بطريقة خاطئة ومستمرة، تتوقف الخلايا عن الاستجابة لهذا المفتاح، وهنا تبدأ المقاومة. تشير أحدث الدراسات إلى أن هذه الحالة تصيب قرابة ثلث سكان العالم، حيث يؤدي ارتفاع الأنسولين المزمن إلى تحويل جسدك لآلة تخزين للدهون، خاصة في منطقة البطن. الأمر ليس مجرد جينات، بل هو نتاج سنوات من الأكل المصنع وقلة الحركة واضطراب النوم. والمخادع هنا أن تحاليل السكر قد تبدو طبيعية لسنوات. لماذا؟ لأن البنكرياس يفرز كميات مضاعفة ليتغلب بالقوة على عناد الخلايا. هذه المعركة الصامتة تنهك جسدك، فتصيبك بخمول مستمر ونعاس بعد الوجبات، وقد تظهر علامات داكنة حول الرقبة تنذر بالخطر. لكن إليك المفاجأة، الحل ليس في المنع القاطع للنشويات، فالحرمان الصارم ينتهي دائما بالانتكاسة. السر الحقيقي يكمن في ذكاء تناول. فكيف نعيد ضبط هذا المفتاح ونستعيد رشاقتنا من جديد؟ لتطبيق هذا التعامل الذكي تبرز أولاً استراتيجية تسلسل تناول الطعام، وهي خطوة عملية ومذهلة تدعمها دراسات إكلينيكية قوية. فطريقة ترتيب وجبتك كفيلة بتغيير استجابة جسمك الهرمونية تماماً. ابدأ وجبتك دائماً بصحن كبير من السلطة الطازجة أو الخضروات المشوية الغنية بالألياف. بعدها انتقل لتناول البروتينات والدهون الصحية كالدجاج والسمك واللحوم مع زيت الزيتون أو الأفوكادو والمكسرات. وفي النهاية فقط تناول حصتك المعتدلة من النشويات كالأرز أو البطاطا أو الخبز الكامل. التفسير العلمي لهذا الترتيب مذهل، فالبدء بالخضروات يجعل الألياف تتراكم في جهازك الهضمي لتشكل ما يشبه الغشاء الواقي الذي يبطئ سرعة امتصاص السكريات في الدم لاحقاً. أما إذا بدأت بالنشويات على معدة خالية، فستغيب هذه الحواجز، مما يؤدي لقفزة حادة وعاصفة في مستويات السكر والأنسولين. وتكتمل هذه الاستراتيجية بإضافة خل تفاح المخفف، إذ تشير الدراسات إلى أن تناول ملعقة واحدة من الخل العضوي في كأس كبير من الماء قبل الوجبات الرئيسية بنصف ساعة يساهم بفاعلية في استقرار السكر. فحمض الأسيتيك الموجود في الخل يعمل على إبطاء تكسر الكربوهيدرات في الأمعاء ليصبح تدفق الجلوكوز إلى الدم تدريجياً، فضلاً عن تعزيز حساسية الخلايا للأنسولين. يجب تخفيف خل التفاح بالماء جيداً، ويمنع تماماً تناوله لمن يعانون من قرحة المعدة أو الارتجاع المريئي الشديد، تجنباً لتهيج جدار الجهاز الهضمي وحماية لمين الأسنان من التآكل. على الرغم من أهمية جودة الغذاء وترتيبه، إلا أن المنظومة الصحية لا تكتمل إلا بدعم ركائز نمط الحياة، وأولها الحركة الذكية بعد الأكل. إن ممارسة نشاط بدني خفيف كالمشي المعتدل لمدة تتراوح بين 15 و30 دقيقة بعد الوجبة تعد سلاحاً ذهبياً لتنظيم السكر. والسر البيولوجي هنا يكمن في أن العضلات أثناء النشاط تمتلك القدرة على سحب الجلوكوز من الدم واستهلاكه مباشرة لإنتاج الطاقة، دون الحاجة للاعتماد الكامل على هرمون الإنسولين، مما يمنح البنكرياس فرصة للراحة ويخفف مستويات السكر تلقائياً. وتقودنا هذه الكفاءة مباشرة إلى الركيزة الثانية، تنظيم الفطور وجودة النوم. فالبداية اليومية بفطور عال بالسكريات والنشويات المكررة تربك طاقتك وتضع جسمك في حالة تذبذب هرموني مستمر. البديل الأفضل هو الفطور المتوازن الغني بالبروتين والدهون الصحية كالبيض أو الأجبان أو زيت الزيتون والزعتر. وبالتوازي مع ذلك ينبغي الحرص على النوم لساعات كافية، لأن اضطراب النوم يرفع هرمون الكورتيزول. أما الركيزة الثالثة والأخيرة والتي تمنح أجسادنا فترة استراحة حقيقية، فهي الصيام المتقطع الاستراتيجي، إذ يسهم الصيام في دعم حساسية الخلايا وتنظيم مستويات الإنسولين في الدم. وللحصول على نتائج مثالية دون إجهاد الجسم، يمكن
يمكن تطبيقه بمعدل 3 أيام في الأسبوع فقط، بحيث تمتد فترة الصيام من 8 مساء وحتى 10 من صباح اليوم التالي، مع التركيز خلال هذه الأثناء على شرب الماء أو شاي الأعشاب أو القهوة السوداء دون سكر. وعلى صعيد متصل، يمكن لبعض الأعشاب والمكملات أن تشكل دعامة قوية لضبط مستويات السكر، شرط اقترانها بتغذية متوازنة ونشاط بدني مستمر. تتصدر هذه القائمة أعشاب تقليدية معروفة كالقرفة والحلبة، إذ تؤكد الدراسات أن إضافة القرفة باعتدال إلى أطباقكم أو احتساءها كشاي مع دمج الحلبة في النظام الغذائي لمرات معدودة أسبوعياً قد يساهم بشكل فعال في تحسين استجابة الخلايا للأنسولين. كما برز مؤخراً دور الكروميوم والبربرين كأدوات شائعة لدعم عملية حرق الدهون وصحة الجسم الهرمونية. يعد الكروميوم منظماً فاعلاً، وتتراوح جرعته الأكثر أماناً في الاستخدام الطبي ما بين 200 إلى 1000 ميكروغرام يومياً لفترة محددة. أما البربرين فتشير الأبحاث إلى قدرته على دعم بيئة الجهاز الهضمي وزيادة حساسية الأنسولين للمساعدة في إدارة الوزن، وذلك بجرعة معتادة تتراوح بين 500 إلى 1000 ملغرام يومياً لمدة تتراوح بين 2 و3 أشهر. وتنضم إلى هذه المنظومة جذور نبات الجنسنج التي تساهم في تنظيم الهرمونات ودعم مستويات الطاقة. لكن الحذر واجب من الاستخدام العشوائي، فالجرعة الآمنة لا تتخطى غرامين يومياً، أي ما يعادل نصف ملعقة شاي، ولمدة قصيرة لا تتجاوز 3 أشهر. وتذكروا دائماً أن الجنسنج لا يناسب الحوامل أو المرضعات أو الأطفال، كما يمنع استخدامه لكبار السن أو الذين يعانون من اضطرابات ضغط الدم وأمراض القلب. من عالم المكملات ننتقل إلى أعماق الجسم، حيث تربط الدراسات الطبية ارتباطاً وثيقاً بين صحة الأمعاء وكفاءة التمثيل الغذائي وحرق الدهون. فحالات فرط النمو البكتيري السيبو أو اضطرابات القولون الشديدة قد تحفز التهابات مزمنة تزيد من مقاومة الإنسولين وتجعل من خسارة الوزن مهمة شاقة. لذا يعد تحسين بيئة الأمعاء خطوة استراتيجية لضبط صحتك الهرمونية. ومن صحة الأمعاء إلى ركيزة جوهرية أخرى، وهي التمييز الدقيق بين أنواع السكر، وتحديداً سكر الفاكهة الفركتوز. إن تناول الفاكهة كاملة بأليافها أمر صحي وممتاز، لكن الإفراط في الفركتوز المعزول كالعصائر المصفاة تماماً أو سكر الفواكه المصنع قد يرهق الكبد ويؤدي لتراكم الدهون فيه، مما يمهد الطريق لمتلازمة مقاومة الإنسولين. تذكر دائماً، تناول ثمارك كاملة لتحمي نفسك، واجتنب العصائر المعزولة. إن استعادة توازنك الهرموني وإدارة وزنك بذكاء تعتمد في النهاية على خطوات بسيطة ومستدامة. رتب صحنك بذكاء، ابدأ بالألياف والبروتين أولاً، واجعل النشويات في الختام. استبدل الأصناف المكررة بالحبوب الكاملة كالفريكة والبرغل والشوفان. حافظ على نشاط بدني خفيف كالمشي بعد الوجبات، وابدأ يومك بفطور متوازن غير محلى يدعم استقرار السكر في دمك. تنبيه طبي أساسي وأخير: إذا كنت مريض سكري أو تعاني من حالة طبية خاصة أو تتناول أدوية مزمنة، فمن الضروري جدا استشارة طبيبك المعالج قبل تطبيق الصيام المتقطع أو إدخال المكملات والأعشاب إلى نظامك اليومي لضمان سلامتك الطبية. مقاومة الإنسولين ليست حكما دائما، بل هي جرس إنذار مرن يدعوك لفهم جسدك والتعامل معه كمنظومة حيوية متكاملة. إذا وجدت هذا المحتوى مفيدا لك، لا تنسى دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. دمتم بصحة وعافية، ونلتقي في فيديو تثقيفي قادم.